اللهم احفظنا في أوطاننا، اللهم اجعل بلدنا مصر أمنا أمانا، سخاء رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم وأنزل على أهل مصر الخير والبركات، اللهم وأنزل على هذا البلد من خيراتك، وأفض علينا فيه من رحماتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات. يا ربي لك الحمد، يا ربي لك الحمد، يا ربي لك الحمد، لك الحمد حمدا حمدا، ولك الشكر شكرا شكرا، لك الحمد حمدا يدوم بدوامك، ولك الشكر شكرا خالدا بنعمائك. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على أشرف المرسلين، وصل اللهم وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.